هاد الحصة غنشوف معكم هاد التمرين، راه كاين في لا سيري اللي عطيتكم، دونك فقط غنناقشو لأن كاين فيه الحل. هنا سورتو كيفاش كومون اوبيري ان شونجمون دانديس باش نوصلو لهاد النتيجة هادي. الوغ نبداو مع أول سؤال، قالك اون كونسيدير لا فونكسيون ديفينيسيون باغ اف دو اكس كتساوي اي دو اكس زائد او موان دو اكس. montrer que f est périodique de période 1. Là, quand périodique de période 1, on va se contenter de l'étudier sur l'intervalle de longueur 1. كما كتعرفوا باش نبين واحد فونكسيون بيريوديك دو بيريود تي، نشوف اف دو اكس بلس تي خصني نلقاها كتساوي اف دو اكس. دونك قلنا تا كنشوفو حنا اف دو اكس بلس 1 شنو غتعطينا؟ غتعطينا او دو اكس بلس 1 زائد او دو موان اكس بلس 1. دونك هذا تعطينا بيان سور او دو موان اكس موان 1. دونك هذه غتعطينا او دو اكس بلس 1 غيخرج هاد واحد زائد او دو موان اكس غيخرج كذلك هاد موان 1. هادو غيمشيو دوك تعطينا اف دو اكس. دونك اف اي périodique de période 1. Donc on veut l'étudier sur R, et on peut se contenter de l'étudier sur l'intervalle de longueur 1. Par exemple, on va l'étudier sur l'intervalle 0 1. بما ان قالك هنا بين ان هاد اف دي اكس كتساوي لنا ناقص واحد الا كان اكس ما كينتميش لزد، وكتساوي لنا زيرو الا كان اكس كينتمي لزد. دونك غنقسمو هاد on va voir quand x est différent de 0 et de 1 شنو غيكون عندنا؟ دونك x غيكون كبر من 0 كبر من 1 موان x موان 1 صغر من 0، يعني او دو x كتساوي 0 او دو موان x كتساوي موان 1. يعني سي x qui apparaît لهاد l'intervalle on a f de x est égal à moins 1 et on a f de 0 est égal نعاودو بزيرو تعطيك 0. f de 1 غتعطيك او دو 1 هو 1 او دو موان 1 هو موان 1 تعطيك كذلك واحد زائد ناقص واحد ناقص واحد تعطيك 0. بالنسبة لهاد الانترفال فيرمي 0 1 إلا كان إكس كيساوي سوا 0 سوا 1 قلنا اف دو إكس كتساوي 0. إلا كان ديفيرون دو 0 et de 1 ou كينتمي لهاد l'intervalle 0 1 قلنا f de x est égal à moins 1. Donc on peut généraliser sur et dire que pour tout x qui appartient à R, on a f de x est égal à moins 1 si x n'appartient pas à z et égal à 0 si x appartient à z. دابا عندنا P و Q deux entiers naturels premiers entre eux، غنبينو ان هاد السيغما ديال هاد التعبير كيساوي السيغما ديال هاد التعبير هذا. دونك بعدا بالنسبة للتعابير اللي مشابهة هنا وهنا كنخليها عليا، كنشوف التعابير اللي فيها اللي وقع فيها تغيير باسكو جو في اوبيري ان شونجمون دانديس. عندي هنا كاف بي سور كا، بغيت نبين ان دونك بي ناقص كا بي سور كي باش نشوف اش من شونجمون دانديس درت. دونك كا بي سور كي هنا غادي نوحدهم المقام غتولي بي في كي ناقص كا بي لو تو سور كي. دونك هنا بي كاين هنا وهنا دونك يمكن نعمل به هنا كا في بي سور كي نعمل بي كاين حتى في هاد الجهة غيبقى عندي كي موان كا سور كي. دابا انا غادي نشونجمون دانديس لهاد كا بيان سور هو اللي كندير شونجمون دانديس باش غنبدلو بهذا. دونك يمكن لي نسمي هذا كا بريم ولا هذا كا بريم بحال بحال. دونك غنوضع كا بريم اولا كا كيساوي كي موان كا بريم، يعني غنجيب هذا لهذا غيولي هذا هو كا بريم وهذا هو كا سي لا ميم شوز.
هذا باش نعرف شنو غندير من بعد، راه يمكن لي نعاود نسميه هكا. دونك وضعت هذا هذا باغ اكزومبل كا بريم كيساوي كي موان كا. دابا هاد كا الا كان كيساوي، غنجي لي بورن، الا كان كا كيساوي واحد، هاد كا بريم شحال كيساوي؟ كيساوي كي موان زان. وإلا كان هاد كا كيساوي كي موان زان، دونك هادي كا بريم كيساوي كي موان زان تعطيني بلوس ان، دونك غيولي كيساوي واحد. دونك غير غيتقلبو لهم لي بورن. ومنه هاد سيغما ديال هاد، دونك سيغما من كا allant de 1 jusqu'à q moins 1 de E في K P على Q غيولي كيساوي سيغما. هنا K بريم غيولي فقط تقلبوه لي بورن Q moins 1. هنا K بريم كيساوي واحد ديال E دو كي. هاد K بريم راه غتعاود ترجعو لهنا، الا بغيت ترجعو غترجعو، هذا غيمشي لهنا وهذا غيرجع لهنايا. دونك دو P في Q moins K prime le taux sur Q. هاد لي بورن يمكن لك تقلبهم، دونك غتولي هنا من واحد الا بغيت، هنا Q moins 1 E P في Q على Q دونك هادي غتبقى عندك فقط P هنا موان P في K prime sur Q. دابا هاد K بريم الا بغيت تعاود تسميه K ماشي مشكل، سي اون فاريابل ميات، اي سمية عطيتو كتبقى صالحة. دو لو ريزولتا دوموندي. دابا on déduire des questions précédentes. هاد l'égalité. Donc sigma k allant de 1 jusqu'à q moins 1 ديال E K P sur Q est égal، حسب السؤال السابق، sigma k allant de 1 jusqu'à q moins 1 ديال E de P moins K P sur Q. هذا P كينتمي ل N، يعني كينتمي ل Z، يمكن لي نخرجو. دونك كتساوي سيغما K allant de 1 jusqu'à Q moins 1 ديال E غيبقى لي فقط موان K P sur Q، هاد بلوس P بيان سور راه داخل في سيغما. دابا هاد K راه مكيوصلش Q، لا غروند فالور اللي كياخد هي Q moins 1، يعني هاد دائما لكل K كيفاري من 1 جوج Q moins 1، هاد التعبير راه مكينتميش لزد. نرجعو للسؤال السابق. دونك الا مكانش كينتمي لزد، اشنو عندنا في السؤال السابق؟ سي اكس. Donc si x n'appartient pas à z, on a e de x plus e de moins x est égal à moins 1. دابا هاد شنو هادشي كامل، هاد موان 1 ما غاديش نجيو نخرجها هكذاك، تنشوف شنو غتعطيني. يعني e de moins x هادي غنرجعها لهادي غتعطيني ناقص e de x moins 1، هي اللي غادي نستعمل. هاد السيغما غنخليها من K allant de 1 jusqu'à Q moins 1، هذه قلنا غتعطيني هي ناقص E ديال K P sur Q moins 1 بلس هاد P اللي كاين هنايا. دابا هادي إلا رجعتها لهنايا هادي، يعني غتولي عندي هنايا جوج سيغمات، هاد سيغما من K allant de 1 jusqu'à Q moins 1 ديال E K P sur Q. هادي كذلك هاد الموان، هاد الموان هاد سيغما ما داخلش في الجزء الصحيح، يمكن نكتبو هنايا، يعني الا رجعت لهنايا غتولي زائد سيغما من K allant de 1 jusqu'à Q moins 1 ديال E K P sur Q est égal
غتبقى هذه السيجما قبل ما نرجعها لهنايا راه كنفرقها عليهم، يعني ناقص، يعني ماشي غنجي ونرجعها، الا بغيت نرجعها خصني نفرقها، زائد سيجما من ك allant de 1 jusqu'à q moins 1 ديال p moins 1. دونك سيجما ديال هادي شنو غتعطيني بيان سور q moins 1 p moins 1، وهادي 2 يعني 2، هادي زائد هادي غتعطيني 2 من هادي، c'est-à-dire سيجما من k allant de 1 jusqu'à q moins 1 ديال e k p sur q كيساوي q moins 1 p moins 1 le tout sur 2. Merci pour votre attention et à la prochaine.